يلا بينا مع بعض نشوف المشروبات اللي هنعملها مع بعض النهاردة، ونقول كل مشروب هنعمله ازاي عشان نقوي مناعتنا. اول مشروب هنعمله صباحا هي كوباية مية فاترة، واحنا عارفين الماء الفاتر مهم جدا الصبح، بيخلصنا من السموم وبيساعد على انقاص الوزن. نحط عليه معلقة من العسل، لان العسل فيه فيتامينات ومعادن كتيرة ومضادات اكسدة بيحمي جسمنا، وبنحط عليه نص ليمونة عشان يقوي جهاز المناعة لانه فيه فيتامين سي. تاني حاجة هنعملها لأولادنا هي نص ليمونة مع معلقة من حبة البركة ومعلقة من العسل. بنديها لأولادنا صباحا، واحنا عارفين ان حبة البركة أشار بها الرسول عليه الصلاة والسلام ان هي شفاء من كل داء إلا السام. المشروب الثالث اللي هو جنزبيل، واحنا عارفين الجنزبيل من الحاجات اللي بتحارب الفيروسات والبكتيريا، وكمان ان هو بيخلصنا من سموم الجسم وبيعالج مشاكل الجهاز التنفسي اللي هو الحلق والربو. كمان ان هو فيه مضادات الاكسده. بضيف عليه الزعتر، واحنا عارفين ان الزعتر مهم جدا في ان هو بيقوي جهاز المناعه وبينقي الدم وبيعالج برضو التهابات الشعب الهوائيه وبيطرد البلغم وبيقوي المناعه. بعد ما بنصفيه كويس جدا بالمصفى بنحط عليه معلقه من العسل، ونحط عليه حلقات من الليمون او عصير الليمون لو حبيت. هنعمل المشروب الرابع اللي هو الشمر مع اليانسون. كلنا عارفين ان اليانسون فيه مضادات أكسدة ومضاد للالتهابات، وكمان بيطرد البلغم وبيعالج التهابات الحلق والبلعوم. ببدأ ان انا احطه مع الشمر، والشمر طبعا فيه مضادات أكسدة مهم جدا لجسمنا. وبضيف عليه بعد ما بطحنه واحمصه على النار، بطحنه في الكبة واضيف عليه الماء المغلي ومعلقة العسل وحلقات الليمون. وكده يبقى انا خدت 4 مشروبات. هنعمل مع بعض بقى زيت الزيتون ومعاه الليمون. باخد منهم معلقة ليلا بالليل. أولا بيحرق الدهون، وثانيا بيقوي المناعة لأن في زيت الزيتون فيه مضادات أكسدة. ده عبارة عن ليمون بس، بضربه في الخلاط بقشره بدون إضافة أي حاجة. ممكن أضيف له معلقة عسل لو حبينا إن احنا نضيف. أولا بيحرق الدهون وبيقوي مناعة الجسم، وخاصة القشرة بتاعة الليمون. اخر مشروب عندي اللي انا بضيف معلقه من الكركم صغيره، بضيف عليها الماء المغلي، وممكن اضيفها على اللبن، وكده ابقى خدت الكالسيوم وخدت الكركمين اللي هو موجود في الكركم اللي هو فيه مضادات اكسده، واللي بيحمي جهاز المناعه وبيقويه، وفي نفس الوقت بيمنع الالتهابات وبيعالج الجهاز التنفسي. وبنضيف عليه حلقات الليمون او عصير الليمون، وبكده ابقى خدت فايده كامله. وممكن لاولادنا الصبح ان يجيب التمر، ونبدا ان احنا نشيل البذره منه او ننزعها، ونحط بدلها حبة البركة اللي فيها شفاء من كل ده. وطبعا البلح فيه كل الفيتامينات والمعادن اللي بيحتاجها الجسم. وكده اقدر ادي لاولادي بلحة الصبح فيها حبة البركة، ودي بتزود المناعة. وممكن كمان نضيف عليها الجنزبيل والقرفة بالنسبة لينا، وفي الحالة دي هتساعدنا في خسارة الوزن. يا ريت بقدر الامكان نحاول نشرب المشروبات الساخنه، نبعد عن الساقع زي ما قلنا. ما ناكلش اكل اللي هو الفاست فود السريع اللي بره لانه كله دهون. نحاول ناكل الاكل المعتدل الصحي، نبعد عن القلق والتوتر، نبعد عن السهر، ونحاول ننام بدري. نحاول نشرب ميه كتير. ناكل اكل فيه خضار. نزود من طبق السلطه. نقلل من النشويات ومن الدقيق، ونزود من الشوفان ومن الشعير. اتمنى فيديو النهارده يكون عجبكم ونال رضاكم، واشوفكم الفيديو الجاي على خير باذن الله. دمتم بصحه وعافيه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.